وانا كنت en contact معاه، انا بالك معاه، مع وليدو، مع خوه، تبعنا les derniers jours تاعو. هو c'est un véritable professionnel، محترف تاع الصح قبل من الاحتراف تاع درك. على بالك اسمه les gardiens دوك، كي تشوف les gardiens دوك، les gardiens de but كاع طوال، 1 متر 80، 1 متر 90، 1 متر 90 والفوق، باش يتغلب على اسمه على الطول، على les balles aériennes. كي تعاود تشوف اسمه الماتش، بالك انتم les jeunes تشوفوا الماتش تاع الالمان، او تشوفوا الماتش تاع الالمان، عنده واحد la souplesse extraordinaire، ممتاز ممتاز. ما عندك حاجة منرفز شوية مهدي الله يرحمه، فهمت؟ بصح منرفز مش لفائده الفريق، معناتها يتحكم مع المدافعين تاعو باش يطبقوا اسمه les consignes تاع les entraîneurs. معناتها نقول بلي c'est un véritable professionnel، محترف vraiment تاع الصح. و انا شنو نقول لك، توفى الله يرحمه، على كل حال كلش بالاجر، mais شغل خويا، انا شغل خويا مهدي، لعبت معاه في JSK، لعبت معاه اسمه في الفريق الوطني، كنا en contact permanent.